عاش مظلوما ومات مظلوما، حكم بالإعدام ظلما ونجا منه بآخر لحظة، ولم يظهر حظه بعد تلك الحادثة أبدا. أعظم روائي بتاريخ الأدب العالمي وعبقري القرن ال19. قيل عن أحد كتبه: لولا وجود الكتاب المقدس لكان هذا الكتاب هو الكتاب المقدس. إنه دوستويفسكي، الرجل الذي أعطانا فكرة عن الناس الذين نحن منهم. فمن هو؟ وكيف وصل هذا الرجل إلى ما وصل إليه؟ كيف روى نجاته من تنفيذ حكم الإعدام بآخر لحظة؟ ولماذا طلب من شقيقه أن يرسل له نسخة من القرآن إلى السجن؟ الرجل العائد من الموت. في 11 من نوفمبر 1821 ولد فيودور دوستويفسكي في العاصمة الروسية موسكو. كان والده طبيبا شديدا على أطفاله وشديد التدين، إذ كان يدين بالمسيحية الأرثوذكسية. أما والدته فكانت طيبة، لكنها ماتت وهو في سن صغير. أثرت قسوة والده في حياته كثيرا، ويعتبر من أقل الناس حظا، حيث أنه في شبابه أدمن القراءة ولم يلتحق بالمدارس حتى بلغ 13 عاما، ثم التحق بكلية الهندسة، لكنه لم يكن يحب تلك المهنة، فالأدب شغفه الذي ارتبط به منذ طفولته. رغم ذلك تخرج وأصبح مهندسا عسكريا برتبة ملازم، ولم يغادره الأدب وحبه للكتابة، فقرر ترك مهنة الهندسة والتفرغ لما يحب. وبدأ حياته المهنية بكتابة قصص خيالية عن فقراء يعانون ظروفا معيشية صعبة، لكن كتاباته لم تجد رواجا حينها، فبدأت تظهر في وجهه عقبات مادية ومعنوية. عام 1843 أنهى روايته الأولى، وكان حينها يبلغ 23 عاما، وكانت تحت عنوان الفقراء. وبعد 3 أعوام تقريبا نشر روايته الثانية المزدوج، إلا أنها لم تحظى بالنجاح الذي حظيت به الأولى. العودة من الموت. عام 1847 التحق دوستويفسكي بجماعة التفكير المتحرر المناهضة لحكم القيصر آنذاك، وعام 1849 أعلن القيصر الحرب على هذه الحركة، وأصدر أمرا باعتقال كل أفرادها، ليقضي دوستويفسكي 8 شهور في السجن ويحكم عليه بالإعدام، ثم لينجو من هذا الحكم في آخر لحظة. وفي سرد تقشعر له الأبدان يروي دوستويفسكي لزوجته لحظات عودته من الموت، فيقول: كنت واقفا في الساحة أراقب فزع ترتيب الإعدام الذي كان سينفذ بعد 5 دقائق. كنا في قمصان الموت أو الأكفان، موزعين على مجموعات من 3 محكومين. كنت الثامنة في التعداد ضمن المجموعة الثانية. أوثق ال3 إلى الأعمدة، وبعد دقيقتين يطلق الرصاص على المجموعتين الأوليتين، ويأتي دوري. يا إلهي، ما أشد رغبتي في الحياة. تذكرت كل الماضي الذي هدرته وأسأت استخدامه، فرغبت في الحياة من جديد وفي تحقيق الكثير مما كنت أنوي تحقيقه لأعيش عمرا طويلا. وفي اللحظة الأخيرة أعلن وقف التنفيذ. هكذا عاد الأديب الكبير من الموت في آخر لحظة، ليخفف حكمه إلى 4 سنوات سجن في سيبيريا، حيث اعتاد الروس أيام القياصرة سجن أكثر المجرمين خطرا في سجون سيبيريا. وهناك كتب واحدة من أعظم رواياته، ذكريات من منزل الأموات، والتي قال عنها تولستوي: لولا وجود الكتاب المقدس لقلت إنها الكتاب المقدس. الحرية والحب والزواج. قضى دوستويفسكي 4 سنوات في المنفى، ثم كتب خطابا اعتذر فيه من السلطات الروسية والتمس العفو، فعفت عنه الحكومة وسمحت له بمغادرة سيبيريا ونشر الروايات. وكان قبل ذلك قد تزوج زوجته الأولى ماريا أسعيفا،
ولم يكن زواجهما سعيدا، وانتهى بهجر ماريا له وسفرها للعيش مع ابنها من زوجها الأول، ويقال إنها توفيت. عاد دوستويفسكي إلى سان بطرسبورغ عام 1859 وبدأ بنشر الروايات واشتهر على مستوى واسع، لكن ورغم شهرته إلا أنه كان فقيرا، لم يفكر يوما في جمع المال، فاستغل أصحاب دور النشر تهاونه معهم ولم يعطوه أجرا كافيا مقابل رواياته. مرت في حياة دوستويفسكي عدة نساء وعلاقات، أشهرها حكايته مع زوجته الثانية آنا. التقى دوستويفسكي شابة جميلة تدعى آنا من قرائه المعجبين به، ووالدها كان محبا لأدبه، عملت معه في خط رواياته، وكان الفارق العمري بينهما ربع قرن، وقد وقع حبها في قلبه، لكن كل ظروفه كانت تمنعه من مصارحتها، فهو رجل يكبرها ب25 عاما، معدوم الحال تقريبا، ومريض بداء الصرع، إذ يتحول فجأة لإنسان مجنون. كل ذلك جعله عاجزا عن التصريح بحبه لآنا ورغبته في الزواج منها، فكتب شيئا على أنه مخطوط رواية، بطلها رجل أرمل أحب فتاة تصغره بربع قرن، وحين قرأتها سألها عن رأيها عن بطل الرواية، ما إذا كانت مكان البطلة فهل ستقبل الزواج برجل من مواصفاته؟ فسألته: أليس هذان أنا وأنت؟ فرد بالإيجاب، لترد عليه بموافقتها على الزواج منه. ورغم حب آنا الرهيب لدوستويفسكي وحبه لها، إلا أن زواجهما كان كابوسا بكل معنى الكلمة بحسب وصف آنا نفسها في مذكراتها، فهو انطوائي وتصيبه نوبات صرع متكررة تجعله إنسانا آخر تماما. ورغم أن رواياته كانت الأشهر تقريبا في روسيا، إلا أنه كان فقيرا معدما. كل ذلك جعل آنا تصف زواجها بدوستويفسكي بالكابوس. لماذا طلب نسخة من القرآن الكريم؟ كان دوستويفسكي مسيحيا أرثوذكسيا مشبعا بالفكر المسيحي، حفظ الإنجيل وتشربه في سن مبكر، وكان يحرص على أداء طقوس دينه في وقتها، لكن ذلك لم يمنعه من الاهتمام بالدين الإسلامي، إذ طلب من شقيقه في إحدى رسائله له من السجن أن يرسل له نسخة من القرآن الكريم، ولم يخف في أكثر كتاباته بعد ذلك إعجابه برسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، وذكر عنه احتفاظه بنسخة من القرآن الكريم أينما ذهب. بعد موته أطلق اسم دوستويفسكي على كويكب في السماء، وأنشئ متحف باسمه، ووصل اسمه الفضاء، حيث أطلقت ناسا اسمه على مجرات وكويكبات في السماء. ولم ينل حظه إلا بعد موته، إذ طبع طابع بريدي بصورته واسمه، وعندما توفي أخذت بصمة وجهه بقناع من الجبصين للاحتفاظ بملامحه. هكذا نال الروائي المظلوم بعد موته إنصافا كان ينشده في حياته، فهو اليوم حقا من أشهر الأدباء العالميين، روائي صب كل اهتماماته الأدبية على فهم طبائع البشر لإدراك اختلافاتهم والنفوذ إلى أعماق روحهم. فما رأيك بالرجل العائد من الموت؟ وماذا تفعل إن تعرضت لتجربة مشابهة؟